مين؟ ابقى عود. شو بتريد؟ بدي غوار ابنك البلوي. شو بدك منه؟ اشتقت له. تشتاق لك العافية، ما هو؟ الساعة 5 الصبح ما هون؟ هيك صار. لنشوف اخرتها معه. ايه شوف. بلط والله يتقعد كبابي. اخي ابو قاعود، دير وشك، بدي كيلو بندورة ووقية حلاوة مسمسمة. امتى الدفع ان شاء الله؟ يسمسموا بدنك على هالحكي، عندي ابن مثل غوار وعم تسأل عن الدفع؟ ليك؟ شباك عم تناظرني، مو عاجبتك؟ شي لك غوار، بدك تدفع الحساب ولا لا؟ نزل ايدك، حاج تتمرجل على ارملة. هالشوارب مو شوارب غوار؟ لا هدول شوارب امي. بدك تدفع ولا لا؟ لا يصير معي. وامتى رح يصير معك؟ ما حدا بيعرف بالمستقبل غير الله. قلتي ايه؟